الفرق بين المراة والراجل كي يجيو يشريو الطوموبيل. المراة: السلام عليكم خويا. تفضلي اختي تفضلي. شحال عطاوك في الطوموبيل هذه؟ عطاونا 120 مليون. 120؟ وليا انا شحال تحسبها لي؟ والله يا اختي واش نقول لك، هما عطاوني 120 مليون في الطوموبيل، بصح ليك انتيا نحسبها لك ب 100 مليون. تحبي عينيا نعطيهم لك معاها. لا لا اختي ما احتاجش عينيك، نحتاج الطوموبيل. صح. الراجل: السلام عليكم، شحال عطاوك في الطوموبيل هذه؟ عطاوني 120. 120؟ ما تحسبهاليش ب 60 مليون؟ واش فيها المعاود؟ ما فيها والو. ما فيها والو. باب هذه معاوده، رود هذه مكريفيه عاودها. وقت تسمع ال capot هذا معاود، la suspension تاعك ناقصه عمي، عاودها. شفت ال pare-brise هذا زجاج على بالك؟ تويوتا هذه ما كاينش عند احمد الخضار. هاي هاي هاي، وانا نقول وين شايفها. ديرها باس به deux fois. معليش نوضها. راك تسمع في الرنه تاع الموتور، عندك problème في les injections. فيها climatiseur، فيها شوفاج، فيها ال boost، فيها الضوء، فيها essuie-glace. تمشي مليح في الطريق، تمشي مش قوية في الطريق، يعني كي مش قوية نخاف انا من la vitesse. ال toit هذا ماشي معاود، ال boost تاعك واقيلا هذا فاسد. قلت لك لا والله غير يمشي. وقلت لك لقيتها عند احمد الخضار، قلت لك. الله يبارك. ها الموتور شفتو، هذا هو الموتور تاعها. الله يبارك. هاي تقطر لك الزيت او يسيح الماء او يسيح l'essence. تويوتا هذا يجيب الارضية. خويا من الاخر عندك طوموبيل ما شاء الله، شحال تحسبها لي؟ اعطيني ال prix من الاخر، اني شاري اني خوك، شحال تحسبها لي؟ 150 مليون. 150 مليون؟ نضرب دوره ونعاود نرجع. خويا ربي يجيب لك الصبر. عجبك الشطيح ها؟ الشطيح وردها، الشطيح وردها. تويوتا.